صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين. النهاردة جولتنا على الطريق السريع. الطريق السريع طبعا هو حل كل المشاكل. زي ما احنا شايفين طريق واسع، طريق فاضي، طريق جميل. الطريق السريع هو بديل البحر. طبعا شارع البحر وشارع أبو قير. الطريق السريع هو طبعا من أول كارفور لغاية طبعا لغاية أبو قير، ومتفرع لأماكن كتير جدا. زي ما احنا شايفين ده الطريق السريع بيبدأ من أول مدخل كارفور. طبعا ما بندخلش بقى قناة السويس وشارع البحر لا، ده الطريق السريع من ورا. طريق جميل طبعا، كله مدارس دولية، كله طبعا في الوزارة التعليمية باسكندرية. في الريف الأوروبي، في منطقة الفلل. الطريق السريع طبعا زي ما احنا شايفين هو زراعة. زي ما احنا شايفين جميل جدا. الطريق السريع طريق مختصر، طريق فاضي، طريق جميل، حتى بنبقوا ماشيين عليه وبنشوف المناظر الجميلة اللي احنا شايفينها دي. طريق فاضي، سريع لانه فاضي، مفهوش زحمة، مفهوش اشارات. زي طريق البحر وطريق ابو قير، شارع ابو قير طبعا. او شارع بورسعيد مفهوش زحام خالص. بينزلنا على طول طبعا على اول حاجة طبعا الساعة والسيدي بشر قبلي والمنظرة وابو قير. بينزلنا على اماكن كتير، وشارع 45، وطبعا بيودي على الطريق اللي هو اللي بيودي إتكو ورشيد، متفرع كذا حتة هنشوفوه في الآخر. زي ما احنا شايفين بصوا المنظر، حتى بتبقوا قاعدين شايفين مناظر جميلة، زراعة. طريق سريع ما بيوقفش، ما فيهوش إشارات، طريق فاضي، طريق جميل زي ما احنا شايفين. طبعا بتلاقوا في المواقف يقولك المحطة سريع، المنشية سريع، سيدي بشر سريع، المندرة سريع، كده لغاية كارفور سريع. ده في المواقف طبعا بيقصدوا بكلمة سريع الطريق دوت. الطريق السريع ده طريق مختصر من من الناحية طبعا الخارجية للبلد. وبصوا جميل ازاي. طبعا في حاجات كتير زي ما قلنا، في وزارة الإسكان، وزارة التربية والتعليم، الريف الأوروبي، منطقة الفلل، المدارس الدولية، كذا مدرسة دولية. أغلب الطريق ده مستشفى إليت موجودة فيه، بصوا دي مدرسة زي ما احنا شايفين. طبعا احنا دلوقتي هنمشي على الطريق لغاية كوبري العوايد، ومن كوبري العوايد هننزل على طبعا الساعة، ومن الساعة ممكن نروح العصافرة، المندرة، سيدي بشر. بيودينا كذا مكان. بصوا طريق جميل جدا. بتحس انك خارج البلد، خارج الزحمة، لكن هو بيودي اي مكان داخل محافظة طبعا اسكندرية. زي ما احنا شايفين الطريق السريع هو حل مشاكل الزحام، حل مشاكل المرور. طريق جميل، طريق مختصر. طريق فعلا لو انت او انتي هتاخدي ساعة في طريق البحر، او طريق شارع ابو قير، او شارع بورسعيد، هنا بتاخدي نص ساعة. لو بتاخدي نص ساعة هناك، هنا بتاخدي ربع ساعة. طريق سريع جميل طبعا، في مناطق جديدة، بنى جديد، مساكن جديدة. طريق متعمر جميل بالليل وبالنهار زي ما احنا شايفين. بحب اوريكم الطريق من الجنب عشان تشوفوا الطريق ايه اللي موجود عليه. زي ما احنا شايفين طبعا بيشبه كتير جدا الطريق مصر اسكندرية الزراعي. طبعا وبرضو هو ليه مدخل ممكن نخرج منه على طريق مصر اسكندرية
الزراعي. شايفين الفلل، شايفين الجمال والشركات، طريق جميل جدا مختصر، ياريت كله يستعمله، يفضى طريق البحر ويفضى طريق شارع أبو قير. الدنيا بقت زحام وبقى طبعا صعب جدا، وفي على فكرة جامعات وفي إدارة الجامعة وفي كلية الأسنان وكلية الصيدلة فروع لهم مفتوحة برضو على الطريق دوت زي ما احنا شايفين. طريق جميل جدا. يا ريت تكونوا استفدتوا النهارده من جولة النهارده، جولتنا على الطريق السريع واللي بيحصل على الطريق السريع زي ما شفنا. بصوا الطريق وجماله. هنا طبعا في اليوفط والإرشادات إن الاتجاه ده بيودي فين والاتجاه ده بيودي فين، عشان محدش طبعا يمسك اتجاه ما يكونش الصحيح زي ما احنا شايفين. حبايبي المتابعين، يا رب تكون جولة النهاردة عجبتكم على الطريق السريع، وهو بديل شارع أبو قير وبديل شارع البحر وبيوصل بسرعة. ما تنسوناش في اللايكات والتعليقات، ويا رب يكون جولة النهاردة عجبتكم على الطريق السريع. وأشوفكم في الجولات الجاية. كملوا بقية الجولة هتعجبكم، وعشان تعرفوا الطريق ماشي لغاية فين. اوله دلوقتي يعني اخر الجولة هنمسك كوبري العوايد. من كوبري العوايد هننزل طبعا على طريق الساعة وسيدي بشر قبلي والمندرة وابو قير وندخل بقى جوه البلد تاني. خلاص. يا رب تكون جولة النهاردة عجبتكم، واشوفكم في الجولات الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.